المهم الدراري، انا دابا جيت نصور لكم فيديو باش تشوفوا السكريبت كيم داير وباش نتوما تشوفوا كلشي بعينيكم. هذه هي الوقيته ديال اللعب، هاد الوقيته محدينها اللي غادي نلعبوا فيها. ندخلوا دابا الاخوان قدامكم السكريبت ديال التفاحة كما كتشوفوا، نديروا la mise بشحال نميزيو، نديرو سيدي ندخلو ب500 درهم كما كتشوفو قدامكم. غنديرو mise، درنا mise، نرجعو دابا للسكريبت، غندخلو للسكريبت الاخوان. شنو غنديرو؟ غنديرو start. شنو عطانا؟ عطانا هاد الجهة، وهنا تيقول لك stop، يعني ما تزيدش تلعب وخرج فلوسك، خذ فلوسك. ها نتوما كيما كتشوفوا، ها هي قدامكم، صافي خرج خذ فلوسك. نعاودو الاخوان نميزيو بواحد 500 درهم اخرى ونرجعو للسكريبت، نديرو هكا يعني باش نعاودو اللعبة. كنعاودو اللعبة، شنو كيعطيك؟ كيعطيني عاوتاني هنايا كما كتشوفو. نرجعو هنا، ها نتوما تيقول لي stop، يعني ما تزيدش تلعب، خذ الارباح تاعك. ها انا الاخوان ناخذ الارباح تاعي كما كتشوفو قدامكم. دابا نزلو نلعبو غير ب300، نديرو mise، نرجعو الاخوان للسكريبت، نديرو اعادة ونبركو start. هاهو كيعطيني دابا هنايا التفاحة للوسط، ها هي طلعات، ولكن هنا ما عطانيش stop، يعني تيقول لي زيد لعب. نديرو عاوتاني start، دابا هنا عطاني stop، قال لي عزل هاد اللي هنايا، صافي خرج فلوسك. قدامكم الخوت السكريبت خدام مزيان، صافي تضرب واحد البركة معاهم، ولكن خصك تدخل ب la mise. صافي هدا عاوتاني تسنى وقيته تاع الوقيته الاخرى اللي جاية وعاد كتلعب. خصك تلعب في التوقيت وتكون منظم هداك الشيء باش ما يعيقوش بيك الخوارزميات ديال l'application اللي كتلعب فيها.